الحمد لله، داكشي اللي خدمنا فيه رحنا غاديين فيه، حققنا 3 points باش نقربوا المتصدر. ان شاء الله بقاو لينا ثلاثة الفينالات، نتمناو ان شاء الله نربحوهم كاملين ونرجعوا فرحانين موجده مع الجمهور ديالنا باذن الله. وبخصوص مسابقة كاس العرش، شنو الطموحات ديالكم؟ الطموحات ديالنا حنا هذا العام ان شاء الله هو نديو بطوله و coupe du trône، وباذن الله بقاو لينا تقريبا خمسة الماتشات غنلعبهم كاملين بحال الفينالات باذن الله، ونتمناو نرجعوا من وجده ان شاء الله كما قلت لك فرحانين مع الجمهور ديالنا باذن الله. مهدي، l'esprit اللي كاين في الرجاء هذا العام هذا، saison كبيرة بزاف، واحد l'esprit كبير بزاف، شنو le secret ديالو بالنسبة لكم؟ الحمد لله، حنا هادشي كامل كنديروه غير على قبل الجمهور باش نفرحوهم، حيت تقريبا ال groupe كامل رجاوي، وكما قلت لك نتمناو ان شاء الله في الاخر العام نفرحوا معاهم، حيت لا ما ديناش les coupes بحال ما درنا والو، العام كامل zéro. وغادي نتقاتلوا في هاد الخمسة الماتشات اللي بقاو ونرجعوا فرحانين من وجده ونفرحوا ان شاء الله في كازا كاملين باذن الله.